السلام عليكم. وصفتنا لنهار اليوم هي كعب غزال. تبعوا الخطوات للأخير، إن شاء الله تعجبكم هذه الوصفة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، قناة طبخي جزائري واقتصادي. اليوم حبيت نعرفكم بواحد الحلوى اللي نسموها كعب غزال ولا نسموها التشارك يعني المعسل. هي حلوة بنينة بزاف وتجيه شيشة رائعة. انايا بديت لكم اليوم يعني بالحشو تاعها. اولا اذا انا كنت حضرت الحشو، برك راني نوري لكم في الطريقه. اذا خذيت كاس، زوج كيسان تاع كاوكاو مرحي، وضفت عليهم نص كاس نتاع سكر، ومن بعد بديت نبلل بالمزهر وشكلت هذا الاشكال. نحط انا كنت حضرت حتى 30 حشوة. يعني حنخدم يعني العبار اللي عطيتهم حنعطيهم لكم يخدموا لك 31 حبة نتاع كعب غزال. من بعد بديت نحضر في العجينة. اذا نخذيت زوج كيسان تاع الفرينة معمرين مليح، حطيتهم في هذا الباسينة، ورايحة نزيد الكاس الثالث والكاس الرابع. يعني ناخذوا 4 كيسان، يعني 4 كيلات. انا خدمت بالكاس نتاع 240 مليلتر هذا. اذا درت 4 كيسان نتاع فرينه. نزيد عليهم كاس نتاع زبده. انا خدمت بالمارغرين عادي، تقدري تخدمي بالسمن، تقدري تخدمي بالزبده كما تحبي. انا خدمت بالمارغرين. درت قرصه ملح اولا، ومن بعد شديت المارغرين تاعي اللي كنت ذوبتها وخليتها بردت مليح. هاي تبان لكم، شوفوا حتى في القاعه راهي تبان باللي بردت. نفرغ الكاس هذاك على الفرينه، نفرغوه مليح هكذا. نحاول نبسس الفرينه تاعي، ونزيد عليه حبه بيض كامله. الحبه تاع البيض هذه راح تعطي قرمشه في هذا التشارك ولا هذا كعب غزال. شوفوا مليح، نحاول نبسس، ومن بعد نطم العجينه تاعي بالماء والمزهر. ضفت عليه زوج مغارف نتاع سكر كلاص، ما نكثروش السكر لان الحلوى هذه رايحه تجي معسله. وثاني يعني الحشوه تاعنا راهي فيها السكر. اذا نحاول فقط نخدمها بالاصابع، ما راحش نعجنها بالاصابع هكا باش ندخل هذاك اليدام مليح في الفرينه هكذا. شوفوا كيفاش راني نخدم فيها بس بالاصابع تاعي، ندخل اليدام والحبه تاع البيض في الفرينه هكذا. كي تدخل مليح من بعد رايحه نضيف الماء والمزهر، نخلط الماء والمزهر ونضيفهم غير بالعقل. شوفوا يعني ربع كاس كان تقريبا كافي باش لميت العجينه تاعي هكذا. نطمها فقط، قلنا ما نعجنوش، حذاري ما تعجنوش باش ما ديرلكمش العلك الفرينه تاعكم تطلق العلك ومن بعد تجيكم معلكه. لازم تجي يعني مبسه ومقرمشه مليح هكذا. طم العجينه تاعي، تقدري تخليها ترتاح 10 دقائق ولا 15 دقيقه كما تقدري تخدميها بها مباشره. الان نكور كويرات، نتحصل على 30 كويره متساويين، يعني كل وحده والحجم تاع الحبه اللي تحبوا. اذا كان حبيتي حبه تكون كبيره ديري حتى 40 غرام، اذا حبيتي الحبه تكون متوسطه ولا صغيره ديري 25 حتى 30 غرام في كل حبه، ولا عينك ميزانك كيما انايا. درك كورتهم كامل وحطيتهم، ومن بعد نبدا نشكل في الحبات تاوعي. التشكيل ساهل، تبعي فقط الخطوه هذه. نشد كل كويره نفتحها ونحاول نعدلها في شكل مستطيل هكذا. شوفوا غير بالعقل يعني بلا ما نتقلق. راح ندير معكم زوج حبات هكذا باش تشوفوا مليح هكذا. اذا بك تسقمي المستطيل تاعك بشكل مليح. من بعد تاخذي هذه القطعه اللي تكون في مسننه باش تعطي لك الاشكال شابين. بعد حلي هكذا كيما تحبي، ديري تقريبا 1 سنتيمتر بين كل خط وخط، ما تحليش حتى على الطرف كيما راكي تشوفي يعني واضح، نظن راه واضح. من بعد نشد الحشوه تاعي نسقمها مليح، نخلي الاطراف تاعها شويه رقيقه وفي الوسط نخليها خشينه.
من بعد نحطها فيها يعني في الجانب كيما شفتوا الفوق كامل في الجانب، ما نحطهاش هكذا ف في الطرف تاع الحبة على حساب الشكل، نديرها بالعوج هكذا، ونبدا نلوي غير بالعقل ونشكل الهلال تاعي. نغلق الحبة تاعي مليح في الأطراف ونسكمها في شكل هلال، نحاول نغلق ونسقمها مليح نتحفها هكذا تجي الحبة تاعي. نقدر نزيد معاكم حبة ثانية باش نأكدوا على الطريقة مليح. فوالا نعاود ناخذ كورية ثانية بنفس الطريقة، نستعمل الحلال نحل مليح هكذا ان شاء الله. برك الطريقه راهي واضحه، شوفوا يعني شوفوا حتى تولي العجينه يعني شفافه، نرقق مليح لانه راح نلويها. كي نلويها باش تجيني مقرمشه وتجيني بنينه يعني ما تجيش معجنه من الداخل، لازم نحل مليح هكذا. ونتساعدني الفرينه من بعد نزيد نقطع هكذا بالقطاعه، قلت لكم حتى لواحد سنتيمتر بين كل خط وخط هكذا. نعاود نشد الحشوة تاعي نديرها طبعا في الطرف كيما وريت لكم، تبعوا مليح الطريقة كذا نسقمها باش ما تكسرليش. ومن بعد نبدا نرفد العجينة من الطرف ونبدا نلوي حتى للجهة الثانية. نحاول نضغط شوية على العجينة ماشي بزاف هكذا باش يجي مهوي من الداخل هكا، ونغلق الاطراف مليح ونشكل الهلال تاعي. فوالا نحاول باش الحبات تاوعي يجوا كامل عندهم نفس الحجم. فوالا نكمل كل الكمية اللي عندي ونديرها في الفرن درجة حرارته 180 درجة. مدة الطهي راح توصل حتى 20 دقيقة 25 دقيقة. ومن بعد نخرج الحلوى تاعي نحطها في حاجة يعني في كسكاس كيما هكذا، ونبدا نفرغ عليها العسيلة. وهي العسيلة كيراكم تشوفوا هي راهي في العلبة تاعها، يعني العسيلة باردة ولكن الحبات راهم سخونين، نفرغ فوقهم مباشرة هكذا. هذا التعسال هذا نفرغ بهذه الطريقة، ولا كاين اللي يحب يعني الحبة يديرها لداخل في العسيلة، ديري في كاش طبسي يكون غامق شويه، فرغي العسيله تاعك ومن بعد حطيه بالحبه ورفدي. انا نحب هذه الطريقه باش نعسل كامل الحبه تاوعي على ضربه، نفرغ فوقهم بعد نعاود نفرغ ديك العسيله اللي سالت لي من تحتها ونزيد نعاود نعسلهم مره ثانيه وثالثه حتى نحس باللي الحبات تاوعي تعسلوا مليح. من بعد نشد كل حبه بالبانسو هكا ندير لها العسيله من الفوق ونحاول يعني نفوتها في الكاوكاو هكا اللي كان شويه، يعني الحبات تاوعو كانوا خشان شويه هكذا باش يجي الزواق شباب. نحطهم في الكيسات يعني هكذا وشهيه طيبه. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه.